تمام. بعد ما خلصنا إذا مواضيع اللي هو الموسفيت امبليفاير. we introduced the MOSFET amplifier واستخدمنا الجرافيكال اناليسيز من رسم لللود لاينز وسمول سيجنال بارامترز عرفناهم، واللينياريتي اوف ذا امبليفاير درسنا كيف متى بنعتبر انه هذا is working as an amplifier وبالتالي هو لينير وحطينا كونديشن لهذه اللينياريتي، واخذنا ترانزستور بارامترز. الان بدنا نشوف نعمل AC equivalent circuit. alright. AC equivalent circuit طبعا هذا طبعا حلينا عليها مثال how to find the transistor parameters واللي هو الجي ام. تمام. فزي ما احنا شايفين الدائرة هاي عبارة عن موسفيت هو القلب. حكينا لكم ترانزستور ما هو إلا عبارة عن القلب في الدائرة الإلكترونية. تمام. يعني الترانزستور لوحده ما بيشتغلش، فبنحتاج VDD وبنحتاج VGSQ. هذول التنتين DC voltages بيعملوا لي بايزنج للترانزستور وبالتالي بايزنج للكيو بوينت بحيث انها تعمل في منطقه ايش سميناها هون ساتوريشن ريجن. ما بدنا نشغله فين في اللينير ريجن، نشغله في منطقه الساتوريشن ريجن. تمام. في عندنا الاكسترنال كومبوننتس، ما عندي غير one external component هو الار دي، وعندي اللي هو الابلايد small signal which is the VI. alright. اذا هذا هو شكل التركيب تبع الترانزستور. هيك هذا بهالشكل هذا عند الانبوت جاي عند الجيت والاوتبوت جاي عند الدرين والسورس عباره عن كومون لهم الاثنين، فهو هذا كومون سورس امبليفاير. alright. وزي ما حاحكي لكم كمان انه انا حستخدم enhancement مود ترانزستور، والانهانسمنت مود بيفرق عن الديبليشن مود ترانزستور، انه الانهانسمنت مود بيكون الترانزستور ما في channel بين الدرين والسورس، ما في channel. اوكي. لحديت ما طبق فولتيه بين الجيت والسبستريت او الجيت والسورس، لانه احنا السبستريت شابكينه اوريدي مع السورس، بس نشبك اذا بس نحط فولتيه في حاله الان موس موجبه بين الجيت والسورس فبتولد شانل وبالتالي بيسمح بمرور مين التيار اي دي. بينما في البي موس لازم تكون حاطط الفولتيه بين الجيت والسورس تكون سالبه فبعديها بتولد شانل. اذا معناته في الانهانسمنت مود انه ما في شانل لحديت ما تطبق عليه فولتيه بيتولد هذا الشانل. alright. فاذا عملنا احنا طبقنا كي في ال كي في ال من الفي دي دي لحديت الجراوند، فالناقص في دي دي زائد اي دي في ار دي زائد في دي اس يساوي لنا زيرو، وبالتالي في دي اس تساوي لنا في دي دي ناقص اي دي في ار دي. لاحظ انه في دي اس هي نفسها مين؟ هي نفسها الفي اوت. رايت. الفي دي اس هي نفسها الفي اوت. فلو جينا عوضنا الاي دي اللي تعلمناها في الفيديوهات السابقه، اي دي تساوي لنا تو كومبوننتس. الكومبوننت الاولاني هو الدي سي كومبوننت بسبب الكيو بوينت لوكيشن للدي سي اي دي كيو، وهذا هي small signal ID. تمام. ف we can obtain the V out بس بنعوض الاي دي بنعوضها هون، فبيطلع معك في دي دي ناقص اي دي كيو زائد اي دي مضروب في الار دي. لاحظ انه ار دي في الاي دي كيو كمان دي سي وفي دي دي كمان دي سي، اذا هذا البارت is DC part والبارت هذا هو عبارة عن ال AC part. alright. هيك احنا كتبنا اذا معادلة ال V out بدلالة ال DC ناقص ال AC. alright. So the output is also a combination of DC and AC value. لقدام شوي حنشوف انه لما اجي اشبك لود راح احط هون كاباسيتور. ليش بدي اعمل بلوك للدي سي؟ بس بدي اشوف على الاوتبوت فقط ايش؟ اي سي سيجنال. رايت. وهذا هو الهدف، انه عندي سمول اي سي سيجنال هون بدي اكبرها واضخمها تصير لارج اي سي سيجنال، فبدي اعمل بلوك للدي سي كومبوننت. هذا بحط مين؟ حنسميه باليوم لقدام ايش؟ كابلينج كاباسيتور. alright. the time varying output signal. إذا جزء ال AC هذا بنسميه time varying output signal. فإذا لو أخذته و طلعت ال V out جزء ال AC فقط اللي هو V small sub V O small، هذا فقط AC components. إذا this is only AC. the time varying output signal is defined as in this equation. تمام. أما إذا كان V sub capital O هذا بيكون AC زائد DC، زي ما احنا شفنا DC زائد AC. تمام.
فلاحظ إذا في علاقة كمان بين مين ومين، علاقة بين الانبوت في جي اس وعلاقة بين الاوتبوت مين اي دي. وبالمحاضرة السابقة بالفيديو السابق عرفناها بمين في الجي ام. تمام. الآن لاحظ إذا كان عندك هذه المنطقة linearized is kind of linear، فأنت لو كنت هاي ال AC هاي لاحظ إنها بتتحرك على الطول هذا، هي بتتحرك ال AC من هون لهون increasing ومن هون لهون decreasing. ففي المنطقة لاحظ إنها kind of line، فساعتها الجي ام هذا واللي هو يسوي لنا دلتا اي دي على دلتا في جي اس يساوي تقريبا، لو أخذنا منطقة صغيرة جدا تساوي تقريبا اي دي على في جي اس. تمام. فإذا جي ام تساوي لنا ايش؟ اي دي على في جي اس، بس بشرط انه هذا يكون منطقة لينير، هاي المنطقة تكون مالها لاين. alright، بيور لاين. تمام. فإذا في دي اس شو بيساوي لنا؟ عوض مكان الاي دي في مين؟ في جي ام في جي اس. إذا نعوض مكان الاي دي بجي ام في جي اس فبطلع معك ال VDS تساوي لنا ايش؟ ناقص جي ام في ال VGS في ال RD. رائع جدا. إذا لاحظ الفولتية على الأوتبوت هي تساوي لنا constant ممثلا بالجي ام مضروب في ال RD مضروب في مين؟ في ال VGS. إذا كانت RD بالكيلو فولت وهاي قيمتها بالملي سيمنز، فتقريبا راح يكون عملية التضخيم مالها بالعشرات أو بالمئات. ووريناكم المحاضرة السابقة إنه الجي ام بقدر أتحكم فيها. كيف أتحكم فيها؟ بشغلتين، يا إنه بغير بقيم الاي دي كيو alright، أو بغير بقيمة الكي ان، والكي ان بقدر أغير قيمتها بتغييري لإيش؟ لقيمة الدايمنشن اللي هو عبارة عن الويدث للترانزستور. alright. So in summary, the following relationship exists between the time-varying signals of the circuit in figure 4.1. خلينا نشوف إيش هما ال following relationships. These equations are given in terms of the instantaneous AC values as well as phasors. إحنا طول الكورس راح نتعامل مع ال instantaneous AC values، لكن ممكن تتعامل مع الفيزرز as well no problem. لاحظ الفرق بين الفيزر و instantaneous AC فقط هذا small v small letter والجي اس sub is also small letter. اما هون بيكون هاي capital letter وهذا small letter، فهيك يعني عشان تفرق بيناتهم alright، ولا هم نفس الشيء. تمام. فهنا اذا اي دي يساوي جي ام في الفي جي اس، والفي دي اس يساوي ناقص اي دي في ار دي، ولو عوضناها تساوي اذا ناقص جي ام في الفي جي اس في الار دي. تمام. الآن كيف بدي أحول هاي؟ ما دام أنا عملت تيقنت إنه system is linear، تيقنت إنه signal is when they applied to the للأمبليفاير it gets a linear relationship between the VGS and ID، يعني between the input with the output. ساعتها بقدر أروح بأريحية أعمل AC analysis بعد ما أعمل DC. إذا بقدر أعمل DC analysis لحال وأعمل AC analysis لحال. Okay. So AC equivalent circuit developed by setting all the DC sources equal to zero. إذا هذا ال DC source بحطه zero اللي هو ground، وكذلك هذا ال DC source بشرط عليه باش بيكون مباشر على ground، فبيطلع معي هاي. فإذا طرفها ال R دي طرف منها على ال D، والطرف الثاني على وين؟ على ground. هي طرف عند ال D، هذا D هو drain، والطرف الثاني عند الجراوند، والسورس اوريدي وين مشبوك؟ اوريدي مشبوك عند الجراوند، وهذا السورس في انبوت طرف منه مشبوك عند الجيت، والطرف الثاني shorted to the ground. تمام. So as shown in figure 4.1, the ID which is composed of an AC signal superimposed on the Q value IDQ flows through the source VDD. إذا لاحظ راح يمشي هذا ال ID، إذا جزئين هذا اي دي دي سي واي سي بيمروا في مين؟ في الفي دي دي. لكن احنا تسهيلا للاناليسيز عملنا جراوند اللي هو اصلا مش جراوند، بيكون في دي دي موجود still exists. alright. So we must develop a small signal equivalent circuit for the transistor itself. alright. How we do the small signal equivalent circuit؟ لاحظ هون شو عندي؟ ID. تمام. This is the first variable. Or the first variable maybe you can say in the input which is the VGS.
والsecond variable is the ID. إذا هاي بدنا علاقة بين ال ID وال VGS، ووجدنا إنه شو في علاقة. إذا هذا أنا خلينا كمان تعالوا نتعرف على شو معنات الترانزستور. الترانزستور بالأصل هو عبارة عن إيش؟ حكينا لكم تعريفه في مادة إلكترونيات 1 وعرجنا عليها كمان في إلكترونيات 2 اللي هي الفولتية across two terminals. مين هم التو terminals هون؟ اللي هم الجيت والسورس. الفولتية بين الجيت والسورس، الجيت والسورس راح يتحكم بكمية التيار في الثيرد تيرمينال اللي هي عند مين؟ عند الدرين. تمام؟ إذا اي دي شو بتساوي لنا؟ اي دي تساوي لنا جي ام في الفي جي اس. alright؟ وشو في بين الفي جي بين الجيت والسورس؟ شو في منطقة قلنا لكم في مادة عازلة هون صح؟ فممكن تعبر عنها بكاباسيتور صح؟ هلا لو كان قيمة الفريكوانسي تبعت الفي انبوت قليلة فهذا الكاباسيتور كأنه ايش؟ اوبن سيركت. تمام؟ فإذا بيطلع معنا هذا هاي الشكل رائع. فإذا عندي هون الانبوت بين الجيت والسورس اللي هو الفي جي اس، وعند الاوتبوت في عندي اي دي وقيمته جي ام في الفي جي اس. طبعا هون كاتب لك اياها بدلالتين، بدلالة الفيزرز تمام اللي هو على اليمين، وبدلالة مين اللي هم الانستنتينيوس AC signals. Alright? Initially we assume that the signal frequency is sufficiently low because this is why we make here or the connection between the gate and source as an open circuit. لاحظ is open. Alright? فما في عندي تيار بيمر من هون لهون، فقط فولتية بتأثر على قيمة التيار اللي بيمر فين؟ في الثيرد تيرمينال. تمام؟ Alright. فإذا whenever you see a transistor of the type in MOSFET enhancement mode، انت بتعمل بين الجيت والسورس على طول open circuit، بتحط VGS للNMOS زي ما حنشوف للPMOS هيكون VSG، وفي عندي ححط هون dependent current source قيمته GM في VGS. right؟ حنشوف كذا كيف حنتعامل معاه في مثال قادم. فإذا the equation ID تساوي لنا GM في VGS. This relates a small signal drain current to small signal input voltage. ومن هنا إجا اسمه ترانزستور. ليش ترانس؟ لأنه هنا output relates input relate the output through what? Conductance. GM is transconductance parameter، وهو تربط بين الانبوت والاوتبوت. اذا بدك تتساءل شو سبب تسميته ترانزستور. alright؟ ففي equation هون لاحظ انه الجي ام is parameter of what؟ Kn هي تصنيع الترانزستور، والفي جي اس كيو اللي هو البايزنج للترانزستور، وعبرنا عنها كمان هون بالاي دي كيو، بس بدك تحطها تحت الجذر تضربها في الكيان. قلنا لكم في عنصر شبه كبير بين هذا الترانزستور والترانزستور من نوع بي جي تي. البي جي تي مين كان يتحكم في قيمه الجي ام اللي في البي جي تي؟ كان يتحكم فيها اللي هي الاي سي كيو. كانت قيمه الجي ام تساوي اي سي كيو على ايش؟ على في تي. هون كذلك الاي دي كيو از فانكشن يا، بس الحلو هون بالاضافه الى مش فقط لقيمه ال DC Q point ID value is also the dimension of the transistor itself. أنا بقدر أتحكم بقيمة الجين بسلاسة أكثر منها لمين؟ للبي جي تي. So we see إنه GM is function of the Q point as well. وهذا بيقودنا لنقطة إنه لازم ال Q point أيوة شو لازم تكون مالها ال Q point؟ still constant ثابتة ما بتتغيرش. تمام؟ إذا حنعمل كمان زي ما كنا نعمل في دوائر البي جي تي إنه بدنا الكيو بوينت تكون ثابتة، فعشان هيك أضفنا لها الار اي في دوائر الترانزستور من النوع بي جي تي. هون كذلك الحال بنعمل نفس الشيء. راح تلاقي كثير شغلات متشابهة بين البي جي تي والموسفيت، فممكن الأفضل تفهم مفهوم البي جي تي أكثر وأعمق، فإذا جيت على الموسفيت حتلاقيه أسهل. So تعالوا نشوف إذا الفرق بين البي جي تي والموسفيت. الفولتج across two terminals هو ال VBE. It controls the current in the third terminal هي ال IC. The voltage across two terminals عند الموسفيت اللي هي ال VGS controls the current in the third terminal هي المين ID. تمام؟ ولو إنه بالبي جي تي إذا بتتذكروا كنا نتعامل إنه ال IB هي اللي بتتحكم اللي في مين؟ في ال ICQ صح؟ حكينا لكم إنه
ال VBE it will what produce IB it will what induce IC then will do what produce VCE. هون أسهل وهون تعريفها فعلا منطقي أكثر. الفولتية across two terminals contradictant in third terminal. then VGS it will directly produce what the ID. فهذا كان ال AC equivalent circuit للترانزستور حابين نسميناه الهايبريد باي لأنه شكله زي الباي صح معكوس باي معكوس تمام. فكان عندنا بين البيز والإيميتر في عندي إيش R باي بينما هون بين الجيت والسورس عندي open circuit تمام open circuit وعندي هون الديبندنت كرنت سورس قيمته جي ام في الفي جي اس هون قيمته جي ام في الفي بي اي. اذا وجد يعني تشابه رهيب جدا بين البي جي تي والموسفيت. فاذا انت فهمت البي جي تي الموسفيت بالنسبه لك is piece of cake. alright اذا تعال نشوف كيف كمان في نيو بارامتر بدنا نضيفه اللي هو الار او. سؤال هل في علاقه بين الاي دي والفي دي اس؟ هل في علاقة بين الاي دي والاي دي اس؟ yes of course. احنا صراحة تجاهلناها من بداية شرحنا للموسفيت الى حديث هذا السلايد. هذه المعادلة الكاملة للاي دي. اي دي تساوي لنا احنا قلنا لكم كي ان مضروبة في الفي جي اس ناقص في تي ان تربيع ووقفنا صح؟ لكن لا هذا بيكون مضروب في 1 زائد لامدا في الفي دي اس. اوكي alright. so اذا اي دي is also function of the VDS. ومين هو اللي بيمثل هذه العلاقة بيناتهم أو مضروب العلاقة بيناتهم؟ هو اسمه channel length modulation lambda alright which is a positive quantity وبتاخد وحدة 1 فولت alright. if the channel length modulation is ignored زي ما كنا نعمل سابقا فإذا هاي تتحول المعادلة كلها لهيك alright. فإحنا إذا لا هون بدنا ناخدها بعين الاعتبار. فلو أخذتها بعين الاعتبار فساعتها بدك تعرف الار او في عندي بيكون في مقاومة بين الدرين والسورس. شو راح تكون مثلها هاي المقاومة؟ راح تمثل بالتالي مشتقة الاي دي بالنسبة للفي دي اس. فراح لو اشتقيت المعادلة السابقة اي دي اللي هي الاي دي مع علاقتها بالفي دي اس راح تطلع معك هاي العلاقة. اوكي هاي العلاقة شايفينها قبل هيك هاي عبارة عن ايش؟ هاي عبارة عن الاي دي كيو. اذا اي دي كيو اضربها في اللامدا بعدين خذ المقلوب لهم بيطلع معك قيمة مين؟ الار او. alright. تذكروا كمان كانت في موضوع البي جي تي كانت الار او تساوي الفي اي على الاي سي كيو. alright. هنا عبارة عن لو بدك تعملها زي هذيك لو هون عبارة عن لامدا هو ناقص 1. هناك كانت ايش في ترانزستور بي جي تي كانت في اي على اي دي كيو زي ما كانت هناك كانت ايش اي سي كيو. اذا هون عندنا اي دي كيو. تمام. فاذا the expanded هلا expanded هاي راح تكون في اضافه عندي ايش مين هي الار او زي ما حنشوف اذا في هذه الرسمه. اذا اضفنا مقاومه بين الدرين والسورس قيمتها ايش small r o. The equivalent circuit can now be inserted into the amplifier AC equivalent circuit اللي كنا رسمناها سابقا. إذا الآن بدنا نعوض مكان هذه الترانزستور its equivalent تعلمناها already. فإذا حطينا هي حدودها اللي حطيتها هون ها هي حدودها هون alright. إذا تيجي تقول شو عند الجيت والله مشبوك في عندي source اسمه في اي مشبوك طرف عند الجيت وطرف ثاني عند الجراوند. شو عندي عند الدرين؟ والله في مشبوك ار دي طرفه عند الدرين والطرف الثاني وين بيجي عند الجراوند right. فحنحللها هذا في المثال 4.2. خلينا نحل هذا المثال 4.2 على الورقة. إذا عندي example 4.2 عندي VDD RD وهنا الترانزستور من النوع الموسفيت. حطينا السهم هون أو ممكن تكون عندك سهم هون. قلنا لكم التنتين بيحكوا عن مين؟ عن الانموس right. فعندك السورس مشبوك على الجراوند والجيت مشبوك عند AC voltage source اللي أنا بدي أضخمها وهنا DC voltage اسمها إيش VGSQ
أو مرات بنسميها إيش هي نفسها VGG in which VDD تساوي لنا 5 فولت تمام، و RD تساوي لنا 2.5 كيلو أوم، وال VGSQ تساوي لنا 2.12 فولت. alright. The transistor parameters are, so for the transistor parameters عندي ال VTN threshold voltage لل N type يساوي 1 فولت، وال KN transconductance parameter يساوي لنا 0.8 ملي أمبير لكل فولت تربيع، واللامدا تساوي لنا 0.01 فولت قوة ناقص 1. alright. مكتوب إذا ملاحظ إنه assume إذا the transistor is working where in the saturation region. وممكن نتأكد من الحكي هذا. How to make sure it works in the saturation region? First we find the IDQ. IDQ شو بتساوي لنا؟ KN في VGSQ ناقص VTN تربيع. وعندي ال KN هنا تساوي لنا 0.8، إذا 0.8 ملي في VGSQ اللي هي 2.12 فولت ناقص اللي هي 1 فولت، وهذا بيطلع معنا قيمته تقريبا 1 ملي أمبير. alright. VDSQ if we need to check نحسب VDSQ SAT تساوي لنا VGSQ ناقص VTN، وهذا حكي يساوي لنا إيش اللي هي 2.12 ناقص 1 تساوي لنا 1.12 فولت. طب خلينا نشوف قديش ال VDS. طبعا هذا آسف، هاي مش VGSQ، هاي VDS SAT. إذا VDSQ تساوي لنا VDD ناقص IDQ في RD، وهذا حكي يساوي لنا 5 ناقص 1 ملي في 2.5 ملي تساوي لنا 2.5 فولت. هل هي أكبر من VDS SAT اللي هي تساوي لنا 1.12؟ yes. فإذا شغال وين؟ okay for sure it works in وين؟ في ال active mode. هلا عشان بدنا نحل هاي الدائرة بدنا نطلع الترانزستور بارامترز اللي هم ال GM وال RO. right. so GM شو بتساوي لنا؟ 2 في KN في VGS ناقص VTN. alright. إذا تساوي لنا 2 في 0.8 ملي في 2.12 ناقص 1 يساوي لنا 1.79 ملي أمبير لكل فولت. RO تساوي لنا لامدا في IDQ كل قوة ناقص 1 تساوي لنا إذا 0.02 سوري اللي هو اللامدا تساوي لنا 0.02 وليس 0.01. 0.02 في 1 ملي الكل قوة ناقص 1، هذا حكي تقريبا هو يساوي لنا 50 كيلو أوم. alright. هلا صارت عندنا هاي البارامترز. هلا بدنا نطلع قديش الفولتج جين لهذا الامبليفاير. نرسم هاي. إذا نرسم الترانزستور القلب قلنا يكون نابض، فإذا أطرافه الثلاثة اللي هم مين؟ عندك جيت عند الانبوت، والدرين عند الاوتبوت، والسورس هو الكومون. شو بين الجيت والسورس؟ في عندي اوبن سيركت، هون عندي ايش؟ VGS. شو عندي بين الدرين والسورس؟ في عندي dependent current source قيمته قديش؟ GM في ال VGS، وكذلك عندي مقاومة قيمتها ايش؟ RO بين الدرين والسورس. alright. طيب نيجي نكمل. شو في other components؟ إذا عندي هنا مشبوك عند هون عند الجي جيت في عندي source واسمه V input، والطرف الثاني في عندي VGS بصير grounded في ال AC domain فبصير ground، وهون عندي RD طرف عند مشبوك عند الدرين مشبوك RD،
والطرف الثاني مشبوك وين عند الاس اللي هي بتكون في دي دي اسف بتكون مشبوكة بتصير في الاي سي دومين عند الجراوند. alright. تعالوا نشوف اذا قديش قيمة هاي هون عندي ال في اوت وهي نفسها مين ال في دي اس. في اوت شو بتساوي لنا؟ في اوت تساوي لنا اللي هي التيار اللي مارر هون مضروب في ار دي بارلل مع ار او مضروب في ماينس، لانه لاحظ ده مش التيار من تحت لفوق فبدي نعمل موجب سالب، فانا لا بدي اياه سالب تحت وموجب فوق، فاذا يساوي الناقص جي ام في في جي اس اللي هي قيمة التيار اللي هون alright مضروبة في ايش؟ في ار دي بارلل مع ار او. طيب والفي جي اس شو بيساوي لنا؟ بات في جي اس تساوي لنا ايش؟ في انبوت، فعوض لي في جي اس هون فبيطلع معك اذا فولتج جين تساوي لنا في اوت على في ان تساوي لنا ناقص جي ام في ار دي بارلل مع ار او. وهاي العلاقة شفناها احنا سابقا تشبهها مين؟ للكومون ايميتر باستخدام البي جي تي. اذا هذا يساوي ناقص 1.79 ملي مضروبة في اللي هو الار دي 2.5 كيلو بارلل مع 50 كيلو، هذا حكي يساوي ناقص 4.26 فولت. السالب هاي كناية عن ايش؟ حكينا لكم ايام الترانزستور بالبي جي تي، السالب هاي كناية عن ايش؟ 180 درجة فيس شيفت بين مين؟ بين الانبوت والاوتبوت، او بنحكي انه الاوتبوت is totally out of phase مع مين؟ مع الانبوت. تمام؟ alright. فهذا طبعا الحكي مزبوط as long as ما في كاباسيتورز في الدائره. اذا صار في كاباسيتورز بتعرفوا انتم بايام السيركتس انه اذا في كاباسيتورز في الدائره فساعتها اذا عندي راح يكون ايش؟ فيز شيفت متفاوت القيمه، مش لازم يكون 180 درجه. تمام. تعالوا نشوف البي تشانل موسفيت. كيف بيشتغل بي تشانل موسفيت؟ بي تشانل بنحطه بنفس طريقة الان موس، لكن إذا تتذكر كنا نحط السورس فولتيتها أعلى من الدرين. تمام. في البي موس بنحط الفولتية اللي عند السورس فولتية أعلى منها للدرين. قد تتفاجأ أنت طب ما هون سورس وليش هو حاطط لي هون في دي دي؟ إحنا الفي دي دي شبكنا كنا شابكينها مع درين. كلامك مزبوط، وهون في عندنا في الكتاب في تعليق على الموضوع هذا إنه أنا بحط الفي دي دي كناية عن الدرين، لكن في هذه الدائرة أنا بعمل كالتالي بحط الفولتية عند السورس أعلى من الدرين عشان أرسم أخلي الفولتية العالية دائما فوق والفولتية القليلة اللي هي الجراوند دائما تحت. فإذا بس ما علي بدل ما أشقلب الدائرة كلها، لا بس بشقلب مين؟ فقط بشقلب مين؟ الترانزستور، بحط السورس فوق والدرين تحت. لاحظ الدرين بدأ نزل لتحت فبياخد معه مين؟ الار دي، فبصير الانبوت وين؟ عند الجيت، والاوتبوت وين؟ عند الدرين، والسورس بالنسبة للإنبوت والأوتبوت عبارة عن إيش؟ common. alright. فإذا هذا هو البي channel MOSFET، وقلنا لكم بي channel MOSFET عشان يشتغل هون بحط فولتية سالبة بين الجيت والسورس، بتكون فولتية سالبة. لاحظ إنه بنسميها هلا بدل ما اقول لك بين الجيت والسورس فولتيه سالبه، بقول لك بين السورس والجيت فولتيه موجبه. alright. فزي ما هو حاطط لك هون alright في اس جي، حنصير نستعمل في اس جي عشان اتعامل مع قيم ايش؟ فولتيات موجبه. The current directions مختلفة. هي لاحظ انه التيار هلا كان في دائرة الان موس بيكون تيار اي دي داخل عند الايش؟ عند الدرين، لكن هون مالها بالعكس. alright. فاذا التيار طالع من الدرين وبده يكون اذا داخل في السورس بدل ما يكون طالع من السورس زي ما شفنا في ايش؟ في الانموس. كذلك الفولتج بولاريتيز، هناك كنا نحكي في جي اس، هون سنحكي في اس جي، وهناك كنا نحكي في دي اس، هون نحكي في اس دي. اوكي. فتعالوا اذا كيف نعمل نرسم لها البي موس، كيف نرسم لها الايكوفالنسي فين؟ في الاي سي دومين بنشرط على الفي دي دي. alright. ف ما دامك شرطت عليها بتمسك اذا هون تحط بين السورس على الجراوند، وبنشرط على مين؟ على دي سي سورس. alright. فبصير عندي فقط في انبوت وترانزستور وار دي.
ونفس الطريقة بنقدر نعمل إحنا إيش الأناليسيز لهذه الدائرة بإنك ترسم للترانزستور بين الجيت والسورس والدرين. شو بين الدرين والسورس؟ عندي ار او وعندي ايش ديبندنت كارنت سورس، لكن اتجاهه بدل ما يكون من فوق لتحت الان من تحت لفوق. وعندي الفولتيه بين الجيت والسورس بدل ما نحكي في جي اس هلا بنحكي ايش في اس جي. اذا فولتيه اعلى عند الاس واقل عند الجي. وهون بدل ما نحكي في دي اس بنصير نحكي في اس دي، فولتيه اعلى عند الاس واقل عند الدي. تمام. إذا هنا وجه المقارنة. يا لو توقف هون وتشوف إيش الفرق بين الإن موس والبي موس. إذا ببساطة الفرق بيناتهم هو اتجاه التيارات. أوكي، لاحظ إنه اتجاه التيار هنا داخل في الدرين، هنا طالع من الدرين. alright. عندك الفولتيات بولاريتيز هنا في جي اس، هنا إيش في اس جي. alright. وإحنا زي ما قلنا لكم عشان أحافظ على الفولتية فوق اللي هي إيش في دي دي تكون موجبة وفوق، فعملنا في البي موس شو عملنا؟ عكسنا الترانزستور، فخلينا فوق السورس وتحت الدرين، بينما هون فوق الدرين وتحت السورس. تمام. فإذا لو بدي أعمل أنا لهذا الأمبليفاير، أوكي، بدي أرسم ال AC equivalent نفس الطريقة اللي عملناها مع الإنموس. أول شيء بتحدد وين أماكن. هون بنحط مكان، هي هون حدود الترانزستور، هون الدرين وهون الجيت وهون السورس. بتسأل حالك شو مشبوك عند الدرين؟ والله مشبوك في ار دي. الطرف الثاني مشبوك مع مين؟ مع الجراوند. وهون شو مشبوك عند الجيت؟ في مشبوك في اي، وين طرفه الثاني مشبوك برضه على الجراوند. تمام. وهيك نقدر نحلله زي ما حللنا دائرة الامبليفير باستخدام الانموس. How to do the problem solving technique of the MOSFET في ال AC analysis. First of all, قبل ما نعمل steps, first of all we need to deal with linear amplifier, with linear circuits. You need to make sure the circuit, the amplifier is linear. How to make sure the amplifier is linear? By applying two conditions. The first condition إنه the Q point should be situated, okay, أو located when في saturation region of the transistor. This is the first. Secondly, إنه تكون input signal small enough to be considered small signal، وبالتالي بيكون الايش السيستم linear. خلاص إذا طمنت إنه linear بقدر أروح مباشرة أطبق مبدأ السوبربوزيشن. مبدأ السوبربوزيشن ببساطة شو بحكي لك؟ بحكي لك إنك تقدر تعمل إيش DC analysis first by killing all the AC sources، وبعدين تعمل AC analysis by killing all the DC sources. alright. how you kill the voltage source? by shorting it. اوكي، بتعمل short circuit على الايش around the voltage source. اما اذا كان في current source بتعمل عليه ايش open circuit. تمام. The analysis of the MOSFET amplifier proceeds as follows. First, you do the DC analysis. شو بيفيدنا DC analysis؟ شغلتين. أهم شيء اللي هي أنا أعرف إنه شغال فعلا شغال في الساتوريشن ريجن، وبالتالي بده يكون امبليفاير لينير امبليفاير. وشغله ثانيه انا بحتاج استخدم الاي دي كيو لايجاد الجي ام والار او. تمام. Secondly, I replace all the elements in the circuit with small signal model, means replacing the transistor by its small signal equivalent. وكل ما اوجد بحط المقاومات زي ما هي، اما اذا كان في كاباسيتورز بعملهم short circuits. تمام. Finally, I do the analysis for the small signal circuit, small signal equivalent circuit, finding the AC parameters such as the VDS and the VGS. نقسمهم مع بعض بطلع معنا الفولتج جين، وإذا بدك تطلع current جين وبدك تطلع input impedance والاوتبوت زي ما حنشوف في المحاضرة الجاية. ويعطيكم العافية.